و اهلا بكم جميعا ان شاء الله. ده فيديو بس مباشر صغير كده على السريع. هنتكلم في طبعا بما اني انا بدرس لغه انجليزيه بقى لي 10 سنين وحاصل على شهادات في تدريس اللغه الانجليزيه، فبالتالي اتعلمنا ازاي ندرس اللغه. مش بس كده، اتعلمنا كمان ازاي نكتسب لغه جديده. واول طريق لاكتساب اي لغه جديده هو النطق، هو انك تنطق صح. وطبعا انا حاليا بما اني بعرف ازاي اكتسب لغه جديده وازاي اتكلم بلغه جديده لوحدي من غير اي كورسات، ومش يعني انا دلوقتي ابتدات في اللغه الصينيه من يناير 2021 حتى الان شهر 7، يبقى كده حوالي 6 شهور داخلين في 7 شهور اهو. بمعدل استماع للغه الصينيه من ساعتين ل3 في اليوم، ساعات ساعه، ساعات ما فيش خالص. عشان كده الوقت بيقعد 7 شهور، فانت لو قعدت وقت اكتر في اللغه الانجليزيه هتلاقي الوقت تعلمك بقى اسرع. فالنهارده هنستخدم ان شاء الله جوجل ترانسليشن علشان اختبر النطق بتاعي. هجيب محادثه باللغه الصينيه والبينيون بتاعها. بينيون دي عباره عن آم، حاجه زي الفرانكو كده في اللي عندنا. بدل ما تكتب انجليزي، بدل ما تكتب عربي بتكتب فرانكو. طبعا اكيد في ناس كتير عارفين الفرانكو. مثال مثلا، انت عايز تكتب مثلا كلمة ازيك، فبدل ما تكتبها بالعربي كده بتكتبها ازيك. ده كده نطق كلمة ازيك، بس ده فرانكو. الصيني برضه عنده نفس الكلام، عنده حاجة اسمها بينين. بينين عبارة عن زي الرموز كده بالظبط. الرموز دي بتشتغل عليها أصوات وتونز. تمام. تونز يعني تعلي صوتك، توطي صوتك، أو تنزل وتعلى، أو صوتك يبقى حاد زي ما كده مثلا. فالموضوع ده طبعا مش سهل واللغه الصينيه مش سهله، ولكن احنا عايزين نشوف كده يا ترى احنا وصلنا لايه. طبعا الذكاء الاصطناعي مش هيفهمك بنسبه 100%، لان مفيش ترجمه accurate 100%. مفيش ترجمه accurate يعني درجتها مظبوط، والا ما كانش حد اشتغل مترجم يعني. هما الناس مش شغالين مترجمين ليه؟ لان مفيش ترجمه او اي برنامج هيجيب لك ترجمه مظبوطه بالشكل اللي انت عايزه. وده لان اي كلمه في اي لغه بيبقى ليها اكتر من معنى. تمام. فهو البرنامج مش هيفهم الا الحاجات اللي هي البسيطه المتداوله، يعني what's your name, how are you, where you from, where do you live. حاجات بسيطه كده هيفهم، لكن تكتب له باراجراف كبير مش هيفهمك، مش هيطلع لك المعنى مظبوط. فانا النهارده ان شاء الله هنجرب جوجل ترانسليشن في ان احنا ننطق صيني وهو يسمعني ويكتب لي الكلمات اللي انا بقولها على الشاشه. هنعمل دلوقتي الاول ان شاء الله بعد سنه ممكن اعلمكم صيني، يعني مفيش مشكله، يبقى صيني وانجليزي. ماشي. دي المحادثه ان شاء الله اللي هقولها. طبعا احنا لسه بنتعلم يعني بيجنرز في الصيني. دي المحادثه اللي انا هقولها دلوقتي ما بين لي جيا and ما ك، شخصين دول يعني. ودي الترجمه بتاعتها، بيتكلموا عن what time is it، الساعه كام، الساعه دلوقتي 10 8 و10 دقائق. when do you have a class when do you have class، يعني تحضر الحصه امتى يعني. قال له يحضر الحصه الساعه 8 ونص، وانت؟ قال له انا الحصه بتاعتي 9 45 دقيقه. قال له طب هتخلص امتى؟ قال له a quarter after 11، 11 وربع. تعال نشوف بقى المحادثه دي. كل اللي انا اعمله الاتي، هخش على جوجل ترانسليشن، هنعمل حاجه كده اهو. اوكي. ودي برضو حاجه حلوه لو انت عايز تتعلم اي لغه جديده وعايز تختبر نطقك في شيء، فبتعمل الحته دي. دلوقتي انا هتكلم صيني فهو مش فاهم حاجه خالص، مش بيكتب. بيتكلم دلوقتي بقى صيني. 现在几点 راجل فهمنا اهو. What time is it؟ ماشي.
كده تمام. طبعا الرموز ممكن تختلف بعض الشيء، ولكن هي ما اختلفتش. الرموز اللي هنا نفس الرموز اللي في ايه اللي في الكتاب. طيب تعالى نجرب كده مع حاجة تانية. 现在8点10分 8:10. هل ده فعلا معناه؟ سبحان الله، 8:10. كده النطق بتاعنا كويس. تعال نجرب حاجة تانية. 你几点上课 What time do you go to class؟ ايه الوقت اللي بتروح فيه ايه الدرس، اللي هو دي. تعال نشوف كده الترجمة اللي هي نفس المعنى when do you have a class. مظبوط كده. Now what time هي when. ناخد اللي بعدها. 我8点半上课你呢 أنا عندي حصة الساعة 8:30 وأنت. هل دي برضو 8:30؟ تعال كده نشوف. فعلا أنا عندي حصة الساعة 8:30 وأنت. تمام. تعال نشوف كده. 我9点45分上课 قال أنا بروح هيبدأ الحصة بتاعته الساعة 45. تعال نجرب تاني. 我8点半你呢 كده شوف نطقت أحسن فجاب الإيه I have a class الساعة 8:30. بس هنا بيقول له 9:45. ما دي خلاص احنا خلصناها. نخش في دي اللي هي جيو. ماشي. اللي هي الساعة 9 يعني 9:45. طيب ماشي. 我9点45分上课 حاول تاني. try again. 我9点45分上课 برضه هو جايب معايا ان هو بياكل. eat 15 minutes. جرب تاني. نفس الكلام في اي لغه بتقعد تعمل كده لحد ما اجيبها. 我9点45分上课 شوف لما اتكلمت بالراحه خالص جاب الكلمه اللي هي بتاعت 9:45 اهي 9:45. تمام. نجرب اخر حاجتين دول. 你几点下课 ايه الوقت اللي هتخرج من الحصه يعني او هتخلص السيشن اللي هي نفس المعنى بتاع ايه when is the class dismissed. تمام. اخر واحده. 我11点一刻下课 1:15. لا يبقى كده في حاجه غلط. هو هنا 11:15 مش 1:15. يبقى كده في حاجه غلط هنا في نطقي طبعا يعني. نجرب تاني. شفت بتعلم لغه بيجتهد ازاي. مش هتاخد كورس ساعه ولا 8 ساعات في الشهر تبقى. لا لازم في اكسرسايزز بتبقى في اي كورس انا بديه في اللغه الانجليزيه. بتبقى حاجات زي كده. في اكتيفيتيز كتير جدا بنعملها في الكورسات علشان تساعدك انك تتعلم بنفسك وانك تعمل سيلف ستادي وانك تساعد نفسك ازاي تتعلم اللغه لوحدك مش مجرد بس كورس لغه. فانا بحاول ان اعلمك برضو ازاي تعلم نفسك. 我11点一刻下课 كله مظبوط الا الساعه اللي هي 11点 11点 ش يعني 10 اي يعني 1 اي يعني 11 ديان
11 وربع مظبوط. 一颗下课。我11点一刻下课. نجرب تاني. 我11点一刻下课. مش عارف اجيبها. طب ما نيجي نسمع. خلاص كده انا جربت كذا مرة ومش عارف اجيبها خالص. يبقى الحل نعمل ايه؟ ناخد الحاجات دي نحطها في الترجمة ونسمع. ناخد اهو كوبي ونحط هنا. سمعني يا عم. ده اسمه الذكاء الاصطناعي. 我11点一刻下课。我11点一刻下课。我11点一刻下课。我11点我11点一刻下课。一刻下课. 我11点一刻下课。 ماشي. هي في صوت زي اتغير ديان. يعني لو تقولها لوحدها بتقول ديان ان. بس هنا قالتها زي كسرتها ما اعرفش ازاي. اسمها كده. 我11点一刻下课。 قالت وشيديان. يعني التون اختلفت. طبعا التونز في اللغه في الصيني ليها قواعد انا لسه مش عارفها. تمام. عشان كده انا بنطق بنفس التون اللي محطوطه الحروف دي او الكلمات دي. طب كده تعال نجرب تاني. 我11点一刻下课. 我11点. 我11点. جابها ايه؟ جابها الساعة 11. 我11点一刻下课. هو بيجيبها صح. بعد كده لما اجي اكمل الجملة مش عارف بتتقلب معاه حاجة تانية خالص. يعني الأولى مثلا 一点一点 一点一点. هي قافشة معاه واحد. خلاص مش مهم بقى. 我11点一刻下课. ال 15 تمام بس هي مش واحدة 15. هي 11. اوكي anyway يعني دي كانت طريقة اننا مثلا يعني لو شفنا الطريقة دي مثلا هي نفعت مع كل الحاجات اللي فاتت دي. في حتة معينة ما نفعتش مثلا تقعد تحاول لحد ما تنفع. دي برضو طريقة كويسة انك تختبر النطق عندك كسيلف اسسمنت. هو لا اما تجيب تيوتر واحد يصحح لك النطق لا اما تقعد تعمل بالشكل ده. طبعا شكل مرهق جدا بس بيجيب فايده. بيجيب فايده. واللغه لازم تمر بثلاث حاجات: exposure study practice. واتكلمت في فيديو مخصوص عن الثلاث حاجات دول. ان شاء الله هحط الفيديو ده تبع الفيديوهات الثانيه وازاي تعمل اختبار للنطق بتاعك في اللغه الصينيه وانت قاعد في البيت. Okay, this is it for today. Thank you very much. شكرا جميعا. شكرا لكم جميعا للمشاهدة. ونشوفكم في فيديو تاني إن شاء الله. باي باي.